تحديد موضع الصورة. يمكنك النقر على أي صورة لتحديدها. يمكن تحديد موضعها بأحد المواضع الموجودة هنا. اختر مضمن مع النص ليكون النص فوقها وتحتها، أو يمكن اختيار أي وضعية. على سبيل المثال تكون الصورة في الأعلى اليمين، لاحظ هنا، أو في الأعلى الوسط على سبيل المثال إن اخترت في الأعلى الوسط، أو يمكن اختيار في الأعلى على اليسار، لاحظ النص على يمينها، أو يمكن في الوسط. لاحظ هنا، لاحظ شكل الصورة الآن توسيط من الجانبين، لاحظ هنا، أو يمكن اختيار هذا الشكل لجعل الصورة من اليسار والنص على اليمين، أو الصورة في الأسفل هنا على سبيل المثال، الأسفل الوسط أو الأسفل اليمين أو الأسفل اليسار. اختر على سبيل المثال هذا النوع على سبيل المثال، أو هذا النوع الذي يناسبك. التفاف النص. يمكن التفاف النص حول الصورة، وذلك كما يلي. اختر التفاف النص. يمكن اختيار سطري مع النص ليكون النص أعلاها وأسفلها، أو اختر مربع على سبيل المثال ليكون النص على حدود الصورة بشكل مربع، لاحظ هنا بشكل مربع، أو يكون بشكل مشدود، أي يكون على أجزاء الصورة حتى وإن كان مستديرا، لاحظ هنا على أجزاء الصورة. أو يمكن اختيار أن تكون الصورة خلف النص، أي يقع النص أمام الصورة، أو تقع الصورة أمام النص، لاحظ هنا الصورة الآن أمام النص. أو يمكن اختيار أعلى وأسفل ليكون النص في الأعلى والأسفل، أو يكون النص عبر الصورة، لاحظ هنا يكون النص عبر الصورة. ويمكن اختيار على سبيل المثال تحرير نقاط الالتفاف لتغيير نقاط الالتفاف الخاصة بالصورة. يمكن جعل الالتفاف بهذا الشكل للصورة بحيث لا يمكن للنص أن يكون في هذه المنطقة التي حددناها على سبيل المثال، لاحظ هنا في هذه المنطقة لا يظهر نص. أو يمكن اختيار خيارات تخطيط إضافية، ويمكن اختيار أي نوع. سوف نختار مربع على سبيل المثال. ترتيب الكائنات. يمكنك ترتيب الكائنات إذا كانت عدة صور وعدة أشكال، وذلك كما يلي. حدد الكائن الذي تريد ترتيبه، مثلا هذا الكائن، ثم من شريط أدوات الصورة اختر تنسيق، ثم اختر الأمر إحضار إلى الأمام ليكون أول كائن من الكائنات الثلاثة، لاحظ هنا أول كائن من الكائنات الثلاثة. ويمكن اختيار الأمر إرسال إلى الخلفية ليكون آخر كائن في الكائنات الثلاثة. ويمكن أن يتقدم بمقدار مستوى واحد للأمام، أي بين المثلث والشكل أو الصورة الثانية، وذلك باختيار الأمر إحضار إلى المقدمة ليتقدم بمقدار مستوى واحد، أي بين المثلث وبين الصورة الموجودة هنا. ويمكن اختيار الأمر مرة ثانية إحضار إلى المقدمة ليتقدم ويصبح أمام الصورة الثانية. ويمكن أن يتأخر بمستوى واحد باختيار الأمر إرسال إلى الخلف، لاحظ هنا سوف يتأخر بمقدار مستوى واحد، أي يصبح بين المثلث والصورة الثانية. ويمكن أن نختار الأوامر إحضار الصورة أمام النص، وكذلك إحضار الصورة خلف النص إن كان هناك نص على سبيل المثال. محاذاة الكائنات. يمكنك محاذاة الكائنات، أي توسيطها أو محاذاتها إلى اليسار بعد تحديدها. حدد أول كائن، ثم اضغط شيفت وحدد عدة كائنات على سبيل المثال لتحديد الصور الثلاثة على سبيل المثال. من شريط أدوات الصورة اختر تبويب تنسيق، ثم اختر أمر المحاذاة. يمكن محاذاة الجميع إلى اليسار، لاحظ هنا ليصبح على أيسر كائن موجود. اضغط كنترول زد للتراجع. يمكن اختيار على سبيل المثال محاذاة إلى الوسط أو محاذاة إلى اليمين لتصبح على أيمن كائن موجود، لاحظ هنا أيمن كائن موجود. اضغط كنترول زد للتراجع. كذلك يمكن عمل توسيط على سبيل المثال محاذاة إلى الوسط لتصبح جميعها في الوسط حسب الكائن الأول المختار. اضغط كنترول زد للتراجع. كذلك يمكن عمل محاذاة إلى الأعلى إن أردت ذلك لتصبح جميعها في أعلى الصفحة. اضغط كنترول زد للتراجع. يمكن عمل محاذاة للأسفل إن أردت ذلك، لاحظ هنا محاذاتها إلى أسفل
كائن موجود. يمكن ضغط كنترول زد للتراجع. كذلك يمكن اختيار أوامر إن أردت ذلك المحاذاة إلى الصفحة أو المحاذاة إلى الهامش. ويمكن عرض خطوط الشبكة لتسهيل عملية المحاذاة إن أردت ذلك، ويمكن إلغاء خطوط الشبكة، وكذلك تغيير إعدادات الشبكة إن أردت ذلك. تجميع الكائنات. يمكنك تجميع أكثر من كائن لتصبح هذه الكائنات ككائن واحد يمكن تحريكه أو تغيير تنسيقه ككائن واحد، وذلك كما سنتعلم في هذا الدرس. ولاحظ أن أمر تجميع الكائنات لا ينفذ على الصور وإنما على كائنات الأشكال. اختر هذه الكائنات، اختر هذا الكائن واضغط شيفت لاختيار أكثر من كائن. لاحظ تم اختيار الكائنات الثلاثة. الآن من تنسيق يمكن اختيار الأمر الخاص بالتجميع. اختر أمر تجميع. لاحظ أصبحت ككائن واحد يمكن تحريكه معا. يمكن تغيير ما تريد عليه. لاحظ هنا تصغيره أو تكبيره كما تريد. ولإلغاء التجميع يمكن النقر على نفس الزر واختيار فك التجميع ليصبح كل كائن لوحده. لاحظ ظهرت مقابض كل كائن لوحده. ولإعادة التجميع مرة ثانية اختر هذا الزر واختر إعادة التجميع ليتم التجميع مرة ثانية. تدوير الكائنات. يمكنك تدوير الكائن سواء كان صورة أو شكل أو رسم، وذلك كما يلي. لاحظ هذا المقبض الدائري يمكن عند الوقوف عليه النقر والسحب للتدوير بأي اتجاه تختاره. لاحظ هنا قمنا بعملية التدوير. يمكن عملية الإرجاع إلى أي اتجاه تختاره. ويمكن العمل بأسلوب آخر. يمكن الضغط على كنترول زد للتراجع عن العمليات التي قمت بها. الآن يمكن التدوير باستخدام هذا الزر. استدارة إلى اليمين 90 درجة أو إلى اليسار بمقدار 90 درجة أي العكس، أو عمل انعكاس عمودي للصورة. لاحظ تم انعكاسها عموديا، أو انعكاس أفقي أي عمل مرآة لها. ويمكن اختيار خيارات استدارة إضافية، واختيار من الحجم والاستدارة اختيار الزاوية التي تريدها، مثلا 30 درجة. انقر على إغلاق. لاحظ الدوران بمقدار 30 درجة. تحجيم الصورة. يمكنك تغيير حجم الصورة، وذلك كما يلي. لاحظ اختر زر الحجم. يمكن تغيير الحجم. ولاحظ إذا نقرت أسهم الزيادة والنقصان للارتفاع سوف يزداد العرض بنفس النسبة. لاحظ هنا إذا قمنا بالزيادة في الارتفاع بأي قيمة سوف يزداد العرض بنفس النسبة. لاحظ هنا سوف يتم الزيادة بنفس النسبة للارتفاع والعرض، سواء زدت في الارتفاع أو زدت في العرض. ولتغيير العرض بمنأى عن الارتفاع أو العكس اختر هذا الزر. لتغيير الحجم يمكن إلغاء تأمين نسبة الارتفاع إلى العرض. يمكن الآن تغيير نسبة الارتفاع. نضع الارتفاع مثلا 5 والعرض على سبيل المثال نختار قيمة أخرى على سبيل المثال 20. إذا يمكن تغيير نسبة الارتفاع إلى العرض. لاحظ هنا أصبح العرض كبير والارتفاع صغير. ويمكن إعادة ذلك تأمين نسبة الارتفاع إلى العرض ليتم الزيادة الآن بالنسبة للارتفاع والعرض معا. إذا قمت بزيادة الارتفاع سوف يزداد العرض بنفس النسبة. لاحظ هنا يتم زيادة الارتفاع بنفس النسبة. ويمكن الزيادة كنسبة مئوية بكتابة النسبة هنا، فيزداد العرض كذلك بنفس النسبة إذا كان الاختيار موجودا هنا. ويمكن النقر على إعادة تعيين لإعادة وضعية الصورة إلى حجمها الأصلي. انقر على إغلاق. اقتصاص الصورة. يمكنك اقتصاص أجزاء من الصورة، وذلك كما يلي. اختر زر الحجم ثم اختر زر اقتصاص. الآن تظهر هذه المقابض الزاوية. يمكن النقر على أي مقبض نريد إظهار السفينة فقط. نحدد هذا الجزء فقط. يمكن التصغير حتى الحصول على السفينة فقط. الآن اضغط على اسكيب لإلغاء العمل. يمكن تكبير السفينة الآن فقط. لاحظ هنا يتم تكبير السفينة وتم إلغاء جميع الأشياء التي كانت حولها.
إدراج قصاصة فنية. يمكنك إدراج قصاصة فنية وذلك كما يلي. حدد مكان الإدراج مثلا هنا، ثم من إدراج اختر قصاصة فنية. لاحظ هنا يمكن البحث عن القصاصة في أي مكان ضمن المجموعات الموجودة هنا. على سبيل المثال سوف نختار تنظيم القصاصات، وهو أسهل طريق لعمل إدراج للقصاصة. اختر على سبيل المثال مجموعات أوفيس، واختر على سبيل المثال تكنولوجيا. لاحظ هنا توجد مجموعات كثيرة. اختر الفضاء على سبيل المثال. اختر هذه الصورة على سبيل المثال، ثم اختر الزر نسخ. الآن سوف يتم نسخها للحافظة. انقر على زر إغلاق الموجود هنا، فيسألك هل تريد إبقاء الصورة في الحافظة؟ اختر نعم. الآن يمكن مباشرة أن نقر على زر لصق من مجموعة الحافظة. اختر زر لصق ليتم لصق الصورة أو القصاصة الفنية. يمكن عمل ما تريد عليها كما تعلمنا في دروس الصور.